محاولة للإفصاح. تائه في فراغ لا ينتهي، شريد الفكر والروح. لا أرى للحياة ألوانا، فقط الأبيض والأسود. أهرب مني ومنك ومن أحلامي وآمالي ونومي وسهادي، ولكن دون جدوى. فأنا محاط بك، تستوطنين في بكل تفاصيل ما حولي. فما أنفك وأقف من سقوط الأول بهبة شوق الأولى، حتى تهب بي أخرى لأعماق أعماق أوجاعي، إلى منفاي، إلى تنهيدات تشق صدري بلا توقف، تذكرني بك، بغيابك. إذا ما صرحت إليك لاجئا في ذكريات، أو سهوت وغفلتني بسمة عابرة، لا أعلم كيف أوصل لك ما يحتلني وما يشرد النوم عن أشفاني. كيف أوصل إليك أحرفي المقتولة بالأسى والمكلومة أسفا من هذا الجفاء، والمخضبة بدمعي الممزوج بالدماء. كيف أخبرك أن الدمع يسبق اللسان ليجيب السؤال عن حالي؟ كيف أفهمك أنك أنا؟ وكيف أثبت لك أني دونك لا أكتمل، وأنك إن غبت عني أصبح همزة مقطوعة في أول السطر تقطع الأنفاس والصوت ليموت ما بعدها عند النطق. همزة لا تسعف حتى نفسها لترسم ولو خطا للتعبير عن مأساتي، ولا جدوى منها حتى للصراخ. همزة مقطوعة لا يستقيم بها أي معنى، تظل تتقطع وتموت كلما نطقت. همزة تغسلها الدموع وتكفنها الآهات لتدفن عميقا خلف ضلوعي، منحنية ألما ومهزومة كمدا.